نجي الآن إلى السر ما هو سر جاذبية الإمام كثير من مشاهير التاريخ لهم جاذبية بس ما تصل ما تصل جاذبية الإمام صح تجي إلى مثلا شكسبير تجي إلى أديسون تجي إلى إنشتاين وهكذا كثير من, مشاريخ من مشاهير التاريخ لهم جاذبيه لكن لا تصل الجاذبيه الى حد الموت لا تصل الجاذبيه الى حد التضحيه بالنفوس اما علي بن ابي طالب فجاذبيته اخترقت القلوب والارواح بحد وصلت الارواح الى التضحيه في سبيل حب علي وصلت الارواح الى حاله من الفداء في سبيل اسم علي وذكر علي شنو الجاذبيه جاذبيه علي جاذبيه ساحقه لا تباهيها جاذبيه اخرى ما هو سر هذه الجاذبيه سر جاذبيه الامام للامه أن الإمام قطعة من المبادئ والقيم. الإمام تعشقه الأمم لأنه قطعة من المبادئ والقيم. عظمة الإمام ليست في العناصر القدسية التي ذكرناها في المحور الأول فقط لا. عظمه الامام مضافا الى العناصر القدسيه التي ذكرناها في المحور الاول عظمته في المبادئ عظمته في القيم الانسانيه الامام علي مبدا من المبادئ اعظم المبادئ التي تجلت في الائمه كلهم وخلبت العقول وخلقت لهم جاذبيه ساحقه قوه الاراده. علي اراده، اراده لا تلين، اراده لا تخضع، اراده لا تتزلزل. قوه الاراده عند علي هي سر جاذبيه علي بن ابي طالب. علي الذي كان يقول والله لو اعطيت الاقاليم السبعه بما تحت افلاكها على ان اعصي الله في نمله اسلبها جلب شعيره ما فعلت. هذه الاراده الحديديه هي التي جعلت عليا جذابا جاذبيه سحيقه الى حد ان حجر وميثم وكميل ضحوا بارواحهم من اجل كلمه علي ابن السكيت الذي جاء بعد مئة سنة أو مئة وخمسين سنة ما رأى عليا لكن ملأ قلبه جاذبية علي المتوكل العباسي استخدم ابن السكيت معلم لولديه وكان يعطيه معاش سخي يوم من الأيام قال له يا ابن السكيت أيهما خير لك ولداي أم الحسن والحسين فاستغرب ابن السكيت قال ماذا تقول نعال قنبر خادم أمير المؤمنين خير لي منك ومن ولدك نعال قنبر قاعد تتكلم انت فامر بقطع لسانه وقطع يديه ومات وهو يشخب دما هؤلاء نذروا انفسهم لان جاذبيه علي ملات قلوبهم وارواحهم ما الذي يجعل الملايين تزحف نحو قبر الحسين جاذبيه الحسين هل رايت احد في التاريخ جذب الملايين بهذه الدرجه لا شيء هل رايت احدا من العظماء المسيح او موسى او احد من الانبياء او احد من فلاسفه التاريخ هل سمعت ان قبرا تزحف نحوه الملايين من اين هذه الجاذبيه وهذه المسيرة ليست من الآن منذ مقتل الحسين إلى الآن يعني هذه المسيرة قدمت آلاف من الدماء في سبيل عشق الحسين لماذا؟ ما هو سر جاذبية الحسين؟ قوة إرادته الحسين علي قوة إرادة لا تلين ولا تخضع والله لا أعطيكم بيدي إعطاء الذليل ولا أفر فرار العبيد هنا الحسين تكمن جاذبية